يا ترى هل عمرك حسيت إنك مهما عملت برضو شايف نفسك أقل من غيرك؟ بتحاول تثبت إنك ناجح بس جواك صوت بيهمس أنا مش كفاية. ساعات ده مش طموح، دي عقدة اسمها عقدة النقص. تخيل معايا كده شاب اسمه كريم، مش شاطر ومجتهد جدا بس دايما حاسس انه لازم يعمل اكتر. من وهو طفل كل ما بيفرح بحاجة او بيعمل انجاز معين بيسمع من اهله يعني ايه اللي انت عملته ده؟ غيرك احسن منك بكتير. فكبر واتعود انه يقارن نفسه بالكل، وبدأ يشتغل اكتر من طاقته وياخد كورسات زيادة ويلهث ورا الانجاز، والناس تقول عليه ناجح لكن هو من جوه مش بيحس بكده خالص. عقدة النقص اتكلم عنها علماء نفس كتير وقالوا إن الشخص اللي شايف نفسه أقل بيحاول يعوض ده بزيادة، لدرجة إنه بيجهد نفسه عشان يفضل يحس إنه يستحق. يعني إيه؟ يعني ممكن تلاقي شخص ناجح بس بيشتغل طول الوقت مش عشان ده طموح، عشان يهرب من إحساس دفين إنه مش كفاية. وساعات ده بيكون خطر. في دراسات علمية اتنشرت يعني آخرها مثلا 2021، الدراسة اللي قالت إن الناس اللي تقديرهم لذاتهم منخفض بيتجهوا لتعويض مفرط، وده بيزود القلق والتوتر وبيدمر العلاقات. بمعنى تاني، كل ما بتهرب من الإحساس إنك مش كفاية كل ما بتبتعد عن نفسك الحقيقية. طب يا ترى إيه أسباب العقدة دي؟ أول حاجة ممكن تكون مقارنة مستمرة في الطفولة، أو تربية فيها نقد وسخرية، أو تنمر على الشكل والقدرات، أو فشل كبير خلاك تشك في نفسك، أو تشوهات معرفية جواك فضلت مستمرة معاك عبر تاريخ حياتك. وده مش معناه انك تلقي باللوم على حد وتفضل غضبان منه، ولكن لازم نتعلم ايه اللي بيحصل جوانا عشان ندخل في مرحلة الوعي. العقدة بتبدأ من بدري بس تأثيرها بيفضل معانا سنين. طب يا ترى ايه الحلول للموضوع ده؟ أول حاجة أو أول خطوة افهم العقدة دي وواجهها. ورقم 2 اكتب كل يوم إنجازاتك حتى لو بسيطة. ورقم 3 خليك واعي إنك مش مضطر تثبت حاجة لحد. ورقم 4 لو الإحساس ده فضل مسيطر عليك الجأ لمختص نفسي، لأن العلاج المعرفي السلوكي فعال جدا في الحالات دي. وأهم حاجة افتكر دايما إن قيمتك مش مرتبطة بالإنجازات اللي انت بتعملها، قيمتك إنك إنسان. عقدة النقص ممكن تكون لابسة وش طموح بس جواها صراع وصوت دايما بيقلل منك. اسأل نفسك، أنا بعمل اللي بعمله عشان نفسي ولا عشان أهرب من إحساسي؟ ولو حسيت إنك بتجري ورا فراغ خد نفس وابدأ ارجع لنفسك الحقيقية مرة تانية.